النهارده عندي حبه رز بالكبده والجزر. هعمل الصدمه بتاعتي كالعاده للكبده بالخل عشان خاطر لونها يبيض. دي عاده وانا دايما بحب اعملها علشان خاطر الكبده بتاعتي تطلع منوره وبيضه وحلوه. ما بتاخدش مني دقايق لكن مش هتنازل عنها. ليه؟ شكلها بيبقى حلو. بطهرها لما اجمع دموي بحاول انقيه. يبقى نجيب البصلات الاول نحطها ونشوف هنعمل ايه مع حضراتكم. وبتضربهم في الخلاط اشمعنى بتقطعهم؟ ما هو كل حاجه وليها حاجه. كل حاجه وليها حاجه. حبه الزبده دول هنحطهم هنا مع الرز اهو كده، وحبه الزيت دول هنحطهم هنا للبصل كده اهو. وادي الرز يتطبخ اهو اهو. نروح عاملين كده اطلع واحده واحده كده اهي، وتبيض وتحلو معايا. ما بتاخدش ثواني. ادي الكمون، ادي شويه ملح وفلفل،